السلام عليكم أحبائي في فيديو جديد. غبت عليكم مدة طويلة طويلة طويلة، للأسف كنت فريمون مشغولة بزاف بزاف، كنعتذر. وتوصلت بمجموعة من الأسئلة في الفيديو الأخير اللي كنت وضعته حول الهجرة إلى كندا، وإن شاء الله ناوية اليوم نجاوب على الأسئلة اللي توصلت بها، وفي نفس الوقت نعطيكم يعني كنلقى بزاف ديال التساؤلات سواء في الفيديو ديالي سواء في دوطخ فيديو ولا دوطخ بلاص كنسمع منهم اولا من الناس اللي كنعرف زعما كيفاش نقدر نجي لكندا. كل واحد عنده مؤهلاته، كل واحد عنده يعني المجال الدراسي اللي درس فيه، كل واحد عنده التجربة الاكسبيريونس بروفيسيونيل الخاصة به، كل واحد عنده تخوفات. يعني غادي نحاول ان شاء الله في هذا الفيديو نطرق الجواب على هذه الاسئله. بالنسبه للاسئله اللي توصلت بها، كاين بعض الاسئله كتخص يعني المعيشه في كندا الا جيت الوقيته اللي خصوصا بالنسبه للممرضين والممرضات. كيقول لك مثلا الا جيت لكندا وبديت كنقرا يعني التخصص ديالي باش في ليزانفيرميي، يعني كندير ليكيفالونس حيت كما قلت لكم الفيديو السابق يعني فيه 9 موا باش يعني تقدر انك تشتغل كممرض. يعني خاصك تقدر لنا في هذه كاقل تقدير تقدر توصل حتى العام على حسب الدوله اللي جيتي منها وعلى حسب لي موديول اللي دخلتي في بلادك. دونك باش ما نرجعش نشرح نفس المحتوى ديال الفيديو السابق، يعني تيقول لك شنو نقدروا نديروا في هذيك الوقيته. توصلت بواحد السؤال مؤخرا، واحد السيد كيقول لك زعما ممكن نخدم كبريبوزي او بينيفيسيار. يعني بريبوزي او بينيفيسيار هنا في كندا بحال الشكل ديال ايد سوانيونت في المغرب، يعني هما اللي كيتكلفوا بالنظافه الشخصيه ديال المرضى في لي سوبيتو. ومثلا كنا كيراقبوا بعض الحالات، كيكون عندهم مثلا شكل دور انهم يراقبوا بعض الحالات الا كان مثلا عندهم هذيان ولا حاله يعني من كتكون خطيره عليهم، يعني كيكون واقف عليه كيسيرفييه الا احتاج شي مساعده ولا كذا فكيقدمها له. وي بيان سور تقدر تخدم كوم بريبوزي او بينيفيسيار في نفس الوقت وانت كتقرا. ممكن تخدم في دومين اخر. هنا الخدمه ماشي عيب الاول الواحد فاش كيجي ماشي بالضروره زعما ما كاينش هنا يعني يكتب عليك الكذب، ما كاينش هنايا اللي كيجي وكيخدم في الدومين ديالو الدقه الاولى. ضروري هنا كندا كطالب بالمعادله يعني ليكيفالونس لكاع لي ديبلوم ولكاع التجارب في جميع الميادين. دونك وي تقدر تخدم كوم بريبوزي بينيفيسيار. كاينه اون سورتين فورماسيون صراحه ما بحثتش انني نعرف المده شحال، مي مده قصيره كنظن 3 موا ولا اقل، وكيكونوا دي كور دو سوار دو كور دو نوي باش زعما دير هاد المهنه هادي. ما كتطلبش زعما وقت كتير باش انك يمكن لك تشتغل في هاد المهنه، والدخل ديالها جد جيد جدا. يعني من 18 دولار كيبداو، 18 دولار للساعه هنا كندا كتعتبر من صالير زعما اللي مزيان، يعني تعيش فيه مزيان ان شاء الله على ما يعني تاخذ الدبلوم ديالك. لان اصلا ماشي فرق كبير، راه اصلا البريبوزي بينيفيسيار كيبدا هنا ب 18 دولار ولا الانفيرمي كيبدا ب 23 دولار فاصله شي حاجه للساعه. بطبيعه الحال اللي كانت عندك الاكسبيريونس كيتزاد الثمن. كذلك الحال بالنسبه للبريبوزي او بينيفيسيار. هنايا المهن اللي مثلا فيها شويه ديال الثمره وفيها وكما تنقولوا حنايا يعني ماشي سهله الخدمه ديال بريبوزي او بينيفيسيار، بحال الخدمه ديال مثلا الناس اللي كيجمعوا النفايات وكذا. ديما لي صالير ديالهم راكم كما عارفين كيما في الخارج اوروبا ولا هنايا في كندا بارتو كيكونوا بيان بيي لان نظرا لصعوبه العمل. فبالتالي وي تقدر تخدم كوم بريبوزي او بينيفيسيار. تقدر تخدم في الميناج يعني في مثلا في دي مول ولا في دي بوتيك ولا شي حاجه ولا في دي بيرو. تقدر تخدم كاين اللي كيدير اوبر الا كنتي كتعرف تسوق تاخذ طوموبيل ودير اوبر كيديروا ساعه يعني كتخرج مثلا من السوايع ديالك ديال الدراسه وكيخدم. انت كتختار الوقت اللي انت فيه ديسپونيبل في النهار، يعني العشيه ولا الليل ولا الصباح على حسب يعني الوقت ديالك كيفاش باغي تورغانيزي وكيفاش باغي تكون على حسب المسؤوليات اللي عندك، واش عندك وليدات ولا ما عندكش اكسيتيرا. دونك كاين بزاف لي زوبسيون. ممكن تخدم فوندور ولا فوندوز
كاينه بزاف هاد المهنه هنايا يعني موجوده زعما موجوده بزاف، ما كتحتاج دير فورماسيون لا والو، كتمشي يعني كتبوزي السي في ديالك، الا عجبتيهم في لونتروتيان كياخدوك وصافي وكتخدم ولا كتخدم كيسي او لا كيسيار. يعني هاد المهن هادو ما كيحتاجوش زعما لا دراسه ولا دبلوم ولا حتى حاجه، فبالتالي هاد المهن كيقوموا بها هنايا الاكثريه كيقوموا بها لي زيتيديون، حتى الناس زعما اللي هنايا ولادهم زادوا هنايا عندهم واحد القضيه. اسمحوا لي شويه الرواح مع عندنا البرد هاد الايام، لقيت 11 يمكن البرد هاد الايام، راكم عارفين كندا معروفه بالبرد دابا لا سيزون ديفير. كما قلت لكم هنايا في كندا لي ستوديون هنايا تيخدموا، ما كاينش عندهم هذيك القضيه ديال كيعلموهم لوتونومي، كيعلموهم لا ريسبونسابيلتي، سكيفي واخا مثلا ولادك هنا يتزادوا وانت قاد عليهم وكل شيء، مهنه بحال كيحترموا هذاك لي ستوديون لي اون طون كيخدموا شي خطره كاع كيوبليجيو عليهم يخدموا و تكون عندهم دي زيكسبيريونس يعني في الخدمه، واخا ماشي في الدومين ديالهم كسوا في كيما قلت لكم في لاكاس، الا كان شي بوست دو سكرتاريا اللي ما كيدومونديش ان سيغتان ديبلوم ولا سيغتان يعني اكزيجونس، ولا كاع الامثله اللي عطيتكم من قبل. ليسونسيال زعما يخدم يدخل حتى هو يعني واحد المصروف خاص به ويتكلف يعني بمصاريفه الخاصه. مزيان كيتعلموا الصراحه لوطونومي، كيتعلموا كيعطيو القيمه يعني كما تنقولوا هذاك المال اللي كيجنيوه. حقيقه انا كنلقاها نقطه ايجابيه، لان حنا في المغرب زعما ملي تيكونوا الوالدين هكا مسؤولين وقادرين انهم يوفروا واحد العيش كريم لوليداتهم يقراو، كنلقاو الدراري يعني كيكونوا شويه مستهترين وما كيعطيوش قيمه زعما لذاك المال اللي والديهم مثلا ضيعوا فيه واحد الوقت باش انهم يوصلوا هذاك المستوى باش يعيشوا وليداتهم في داك النيفو. كتلقى الوليدات ليكزاجير زعما في لا كونسوماسيون، سيرتو حنايا بلد استهلاكي 100%، كسوا المغرب الجزائر، حنا العرب شويه استهلاكيين. الثقافه ديالنا والفكر ديالنا والتربيه ديالنا اللي تربينا يعني شعب استهلاكي بزاف. هنا لا، هنا كيعلموهم المسؤوليه وكيعلموهم كيفاش يكونوا معتمدين على ريوسهم. هذا فيما يخص زعما الا جيتي لكندا وانت عندك ان اوتر دومين اللي خاصك تكمل فيه القرايه، كو سوا لي انفيرمي كو سوا لي انجينيور كو سوا لي ميدسان، اي دومين. بغيت هنا نجاوب على واحد السؤال يعني خاص نيت بالهجره. بزاف الناس كانوا كيتلاقاوني سوا في المغرب سوا هنا سوا باغ تليفون، كيقولك مثلا انا ميدسان وبغيت نجي، شنو تنصحني؟ انا الصراحه لي ميدسان ولي زانجينيور اللي مثلا واصلين وكيتخلصوا مزيان في المغرب كنقول لهم فكروا وعاودوا فكروا وعاودوا فكروا. هي الهجره كل واحد طبيعه الحال كما قلت لكم في فيديو سابق كتختلف الاسباب، يعني الاسباب ماشي هي ديالتي ماشي هي ديال الاخر. كاين اللي كيجي مثلا غير باش يحسن المستوى المادي، كاين اللي كيجي باش يحسن المستوى المادي باش يامن واحد العيش كريم لولادو، كاين اللي كيجي هربان مثلا واحد لو ستريس فاميليال عنده. كاين بعض الناس كيكون عندها ستريس فاميليال ولا كونط فامي، كيكون مثلا شي تحكم في يعني كتكون شي تحكمات مثلا من طرف مثلا الاباء ديال الزوج ولا ديال العائله، ولا المهم كتكون شي صراعات عائليه. كاين اللي كيبغي اي خويا لا وديت هادشي، يعني الاسباب كتعدد. و بالنسبه لي ميدسان علاش انا ما كنصحهمش يجيو هنا ولي زانجينيور سيرتو لي ميدسان، باسكو هنا لا فورماسيون على حساب المعلومات اللي عندي انهم خاصهم يديروا شي 5 ans ديكيفالونس، والاغلبيه في المغرب تيكون ديجا قرا وخدام وكذا، فكتجيه صعيبه اي فا ريبروندر كومون جو في فير بوغ يعني باش نقرا واحد 5 ans من ا زيرو، فكتجيه صعيبه. الا كنتي عارف وجيتي ماشي مشكل، يعني خديتي قرار عن قناعه وعن وعي وعارف بلي كتسنك 5 ans ديال ليكيفالونس وانت مستعد ديرها، او لا ما مستعدش ديرها غتقول لا ماشي مشكل انا نمشي ونفي شونجي الدومين كاريمون، نقدر نقرا ان اوتر ديبلوم، نقدر كاع نخدم في اي دومين، المهم انا ولادي يستقروا مزيان، او لا المهم انا باغي نهاجر لهاد السبب ولا هاد السبب، ماشي مشكل. مي شكون اللي كيدي الثمن غالي هو مثلا مسكين شي واحد ما عارفش كيقول انا ميدسان غنمشي لكندا غادي كاع يمكن شي فورماسيون ديال 3 موا ولا هادي، نو ما كايناش هادي. دونك سا دومون 5 ans وكاين اللي كيدير 4 ans. دونك حتى لي فارماسيان لا ميم شوز، حتى لي فارماسيان حتى هما بحال هكا كنظن 4 ans. حيت مؤخرا تلاقيت واحد الصديقه ديالي ماشي صديقتي صراحه، هي صديقتي جزائريه، وقالت لي انا جي شوازي دو ريستي على ميزون، قالت لي انا جي با الغو باش جو ريبرون توت سي زيتود دو 4 ans باش نخدم في لو ميم دومين كو جي ديجا يو لو ديبلوم في الجزائر.
قالت لي صافي جي شوازي، يعني غادي نهتم بوليداتي تيكبروا وديك الساعه نشوف شنو ندير. دونك il a refusé و لي كونطون دو سون زعما سا ديسيزيون. هذا ماشي مشكل. انا اللي زعما كنحاول نوصل من خلال هذا الكلام كامل هو ان الانسان دائما اي دومين عندك استفسر عليه. كل دومين هنا عنده مسطره خاصه به. الطبيب ماشي هو الممرض، الممرض ماشي هو الانجينيور ماشي هو واحد خدام في الاداره. يعني كاين بزاف ديال الاختلافات ما بين قطاع وقطاع. ولكن كاين واحد النقطه مشتركه هنا في كندا، خاص يكون عندك نفس طويل. كون اكيد انك ما غاديش تجي ممرض او لا طبيب او لا ما عرفتش انجينيور او لا ما عرفتش صراحه المهن ما حاضرينش كاملين دابا في بالي وغنبدا غنوصل اليوم غدا غنخدم. نو، ضروري كاين دي زيكيفالونس دايرين، ضروري كاين دي زيتود افير افون، كاين دي زيكزامان افير. يعني كلشي هنايا كتعاودو من الزيرو. يعني حتى البيرمي دو كوندوير خاصك دير البيرمي دو كوندوير ديال كندا، كوندويت ديال كندا، بيرمي دو كوندويت ديال كندا. يعني ما باردون، يعني ما يبقاش كيبقى فاليد بوغ 6 موا ابري تو دوا رونوفلي ايسي. يعني كلشي هنايا كدير له ليكيفالونس في كندا. كلشي خاصو يكون ميد ان كندا باش تعيش. يعني خاصك دير الميزاجور لجميع الدبلومات اللي عندك وجميع المسائل اللي عندك باش انك يعني كتبدا من الزيرو كما تنقولوا. فبالتالي خاصك تكون موجد راسك لهاد التحدي. انا كنسميه تحدي وبدايه جديده بطبيعه الحال، فيها ايجابياتها واكيد هناك سلبيات، ولكن المهم انك تكون عارف فين جاي وشنو باغي وفين باغي توصل وشنو كيتسناك. هذا من جهه. من جهه اخرى بالنسبه للناس اللي مثلا في المغرب، في الجزائر، في البلاد ديالنا، زعما علاش كنهضر على هاد البلدان حيت انا مغربيه دونك كنهضر على هاد البلدان لان عارفه يعني السيستم كيفاش فيها، ولكن هذا ما كينفيش ان هادشي كيتعمم على جميع البلدان. كنتلقى اسئله تقول لك اختي انا عندي انا عندي دبلوم مثلا في الرياضيا، ولا عندي دبلوم في الانفورماتيك، ولا عندي دبلوم في الالكترونيك، واش يمكن لي نجي لكندا؟ الحاجه الوحيده اللي غادي نقول لكم هنايا كندا باش كتقدر تجي انك يعني بالطريقه ديال الهجره يعني ليميغراسيون، كاين طريقه باينه وواضحه. كيطلبوا لك يعني باك بلس 2 ans ولا بلس 3 ans، يعني المينيموم 2 ans. الباك المغربي ديالنا طبعا حيت هنا الباك عندهم حاجه اخرى. دونك الباك المغربي زائد ولا الجزائري ولا التونسي زائد يعني واحد العامين ديال الدراسه. يعني يكون عندك ان دبلوم او ما يكون فيه عامين. هذا اقل دبلوم ممكن يعني يكون عندك باش يكون فاليد. وكيطلبوا لك الاكسبيريونس، ضروري يكون سبق لك خدمتي. علاش؟ لان كيطلبوا لك يا سي ان اس اس يا الكنوبس، يعني تكون مسجل في هادو. وغالبا كيطلبوا مده عامين، عام قليل فاش كيقبلوها، عامين كتكون عندك مقبوله. يعني هادو هما الشروط اون جينيرال. يعني تكون قاري باك بلس 2 بلس 3 بلس 5، سي شي حاجه اللي غادي تعطيك نقاط اكثر، زائد الاكسبيريونس بروفيسيونيل في الدومين ديالك اولا في اي دومين. ماشي مشكل، ماشي بالضروره تكون زعما مثلا انت دبلوم في الالكترونيك خاصك تكون خدام في الالكترونيك، تقدر تكون خدمتي في ان اوتر دومين. ليسونسيال تكون عندك اون اكسبيريونس. هاد الاكسبيريونس tu vas le prouver auprès de l'agence ولا auprès لي سيت الانترنت اللي هذا بهذا لاتيستاسيون دو طرافاي وبالكنوبس اولا بالسي ان اس اس. دونك هادو هما الشروط الاساسيه، زعما نقولوا حنا البيزيك اللي خاص يكون عندك. وفي هذا الشيء هذا كامل كيجمعوا لك النقاط. كياخذوا لاج، كياخذوا واش مزوج ما مزوج، عندك وليدات ما عندكش وليدات. بالعكس هما تيبغيو زعما الناس اللي مزوجين وعندهم لي فامي وكذا. سي ان كيما تنقولوا سي ان بوين دو بلس. واش عندك مثلا اون فامي كي ريزيد ديجا او كندا تا هو تقدر يعطيك ان بوين دو بلس لو دي زامي كوم سا زعما tu vas avoir زعما لا شونس d'aller chez eux ou s'installer chez eux pendant la première période على ما زعما تتاقلم مع البلد وتعرف فين تمشي وفين تجي. يعني هادو بحال يعني الاساسيات. اللي ما عندوش مثلا دبلوم وباغي يجي وباقي صغير وباغي يقرا وعنده هدف يجي لكندا، صافي باغي يقرر، بحث على كندا، سمع ايجابيات كندا وعرف سلبيات كندا، عرف قساوه مثلا ديال الجو ديال كندا. المهم بان له بلي انه خاصو يجي لكندا واقتنع. ما عندوش دبلوم يمشي يقرا هاد الدبلوم، يمشي يقراه كو سوا في ليتيا كو سوا في البريفي، المهم يقراه ياخذ هاد الدبلوم
ولا كان خدام سي بيان، ما كانش خدام ولا مثلا شي واحد عنده ديبلوم وما خدامش يمشي يخدم في اي شركه. المهم انك تخدم، المهم انك تخدم وتخدم واحد المده ديال عامين، وفي نفس الوقت يعني نتايا كتخدم على راسك، وفي نفس الوقت كتوجد راسك باش تكون مقبول في واحد لا بروسيدور ديال الهجره. ونزيدكم نقطه احسن، حنا الحمد لله في المغرب كاين بزاف لي بيرو ديميغراسيون معروفين ومشهورين وموثوق فيهم، سيرتو في كازا في الرباط وبيان سور حتى دون لي زوطخ فيل. كتمشي عند هذاك البيرو، هذيك لا كونسلطاسيون اللي كتكون في الاول، هذيك كما تنقولوا كتكون غراتويت، كيشرحوا لك كيعطيوك شنو خاص يكون عندك، المؤهلات اللي عندك كتقارن. يعني تما ما غاديش تدفع انت الدوسي، كتقول لها فوالا انا شوي انتريسي، ولا كتقول داك السيد ولا ديك السيده على حسب اللي لقيتي، انا شوي انتريسي بار ليميغراسيون كندا، ها شنو عندي وها شنو عندي، واش هادشي كيأهلني ولا ما تيأهلنيش، شنو الشروط اللي كطلب كندا، كيعطيوك هكذا وكتشوف. وتقدر هي كاع تقول لك مثلا ولا هو يقول لك مثلا شنو كاين وشنو كاين، ناقصك هذه وتمشي تخدم على داكشي اللي ناقصك الاكسبيريونس، تمشي تزيد الاكسبيريونس. ما عندكش شي ديبلوم تمشي دير ديبلوم. ما يعني علاش الانسان كيبقى تالف وما عارفش كيضيع الوقت؟ لا صافي ديريكت فيغ لو بوت، ما تبقاوش تسولوا بزاف غير الناس، سير لاجونس المعنيه بالهجره، دخل السيت ديال كندا اوفيسيال، ديجا حطيته في واحد الفيديو يمكن كنظن الاخير، دخل السيت و تو شيرش لانفورماسيون صافي. وكاين حتى في هادوك لي سيت كاينه البوسيبيليتي انك كتدفع هذا سي غراتوي 100% ما كتخلص والو. كتدخل كتقول له مثلا انا انتريسي بالهجره، يعني عايز نمشي للهجره وداكشي، كيعطيوك واحد الفورمولير كتعمرو، كيطلبوك فيه كاع المعلومات الخاصه بك، يعني شحال قريتي، الدبلوم اللي عندك، شحال خدام، سميتو الحاله يعني واش مزوج ولا لا، واش اعزب ولا اعزبه ولا اخره، واش عندك وليدات، واش كيسولوك، وهما كيديروا لك تقييم في كندا. ملي كترسلوا لداك السيت هما تيقيموه، ومن بعد كيرسلوا لك فوالا تيقول لك راه عندك مثلا هاد لي بوين الفلانيين، هاد البوين تيأهلوك للهجره لكيبيك، ولكن ما تيأهلوكش مثلا للهجره الفيدرال، حيت هنايا كاينه بارتي فرانكوفون وانغلوفون. غالبا تيكون علاش ما كيأهلوكش، لان اكثريه حنا المغاربه تكون عندنا اللغه الفرنسيه لي اكري، ما تكونش عندنا اللغه الانجليزيه، لان كيطلبوا حتى النيفو ديال اللغه الفرنسيه او لا اللغه الانجليزيه على حسب. الا بغيتي تمشي لابارتي انغلوفون بيان سور سي لونغلي، ولا كنتي تمشي لابارتي فرانكوفون سي لو فرونسي. صافي هما ديك الساعات كيصيفطوا لك. الا عندك لي بوين ما تكذبش، خاصك تعطي لي بوين اكزاكت، لان من بعد كيطالبوك بالوثائق اللي كتثبت المصداقيه ديال داكشي اللي عمرتي. الا لقيتي لي بوين عندك دوزوك دزتي، غادي تمشي تو دغوا فيغ لا بروسيدور، غادي تكمل. الا ما دزتيش غادي تشوف فين عندك لي فاي وتاميليوريهم، واش في لا لونغ فرونسيز، واش في الاكسبيريونس عندك ما كافياش، واش مثلا في ديبلوم الى اخره. فبالتالي كتصحح راسك براسك، ولو تضيع وقتك ومجهودك على والو. هذا من ناحيه. يعني كنتمنى نكون وضحت شويه الفكره. حيت هي اون جينيرال دابا كتلقى الناس مساكن كيقلبوا على لي كونطرا وداكشي. انا ساكنه في كندا هنا مده وداكشي، وعندي ناس مساكن يعني كنعرفهم باغيين يجيو، سي ديفيسيل باش تلقى ان كونطرا، باسكو سي اون ريسبونسابيلتي لهداك السيد اللي غيعطيك الكونطرا، وخاص تكون كونطرا في شي دومين اللي هي زعما ما كاينش اللي غيخدم ديك الخدمه هنا في كندا. يعني مثلا هذاك اللي غتجيو من المغرب فعلا غادي يكون عنده شي تخصص ولا شي سبيسياليتي، ولا مثلا كيعرف شي حاجه في لاكويزين مزيانه باش انه يديرها هنا، اولا مثلا هذوك اللي تيكونوا في النجاده كيكونوا كيجيو هنا. حيت كاين هنا حلوا بزاف ديال سيرتو هنا في مونريال حلوا بزاف ديال لي بوتيك في هادشي ديال لي صالون ماروكان وداكشي. سكيفي يقدر مثلا يدير هذوك لي صالون، يقدر يدير مثلا ان كونطرا، يجيبوا شي واحد كيفهم في النجاده. يعني خاصك ان سيرتيفيكا ولا ان ديبلوم كيبروف بلي عندك هذيك الاكسبيريونس وبلي عندك هذيك لا كونيسونس. سكيفي لي كونطرا هنا في كندا ماشي بحال اوروبا، زعما ما موجودينش، وحتى الناس كيتهربوا منهم، كيقول لك علاش انا نجيب واحد من المغرب كونطرا، هذه مسؤوليه خصني كذا، هذه اللهم يجيب شي واحد هنا يدعي عامله هنا وكيتهنى. فبالتالي يعني هاد البوسيبيليتي ديال نجيب كونطرا شويه قليل. وكاين حتى دي يوتيوبرز او بيان يوتيوبر حتى هما كيديروا بزاف ديال لي سيت، من الاسف تيكونوا غالطين. كيديروا لي سيت وكيدخلوا كنشوف ناس مساكن كيفرحوا في التعاليق وكذا ميرسي، وفعلا داك السيد ولا ديك السيده كيكونوا دايرين بحسن نيه بطبيعه الحال، ما تيكونوش دايرين بسوء النيه، ولكن كينساو. فاش كندخل انا كنقول واو سي بيان سا وهذا. كيفاش كنشوف لو سيت ديجا كنكون عارفاه، وكنشوف كنلقى بلي داكشي خاص بالناس اللي ساكنين هنا في كندا.
غير باش تفهموني. مثلا كتدخلوا لهذاك السيت مثلا كيقال لكم داك السيد باقا عاقل على واحد اليوتيوبر كندير واحد السيت وكندير ضجه في اليوتيوب وكذا والناس كيدخلوا وكذا. انفيرمي، واش انفيرمي غادي يجي من المغرب ولا الجزائر ويخدم نيشان؟ كايناش ما كايناش، امبوسيبل امبوسيبل. او لا كاميونور او لا نو، هما تيبغيو هنايا تيبغيو البيرمي ديالهم، تيبغيو بيرمي ترافاي ديالهم. كنتي فرملي، كنتي كدير يعني في السياقه، كنتي هذاكشي ماشي ديال لي كونطرا ديال الناس اللي في هذوك فرص عمل للناس اللي هنا ساكنين في كندا، ماشي الناس اللي برا البلد وغادي يجيو. فيعني كنتمنى رساله هنا لهذوك اليوتيوبر، يعني انا عارفاهم يعني ماشي زعما اكسبري كيديروها ولا باش غير يربحوا لي فيو كذا، كيكونوا هما فعلا براسهم هما ما عارفينش، كيكونوا ما عارفينش. والناس مساكن كاين اللي كيكون باغي يجي وعنده ظروف معينه وباغي يصوفي كيما تنقولوا حنا بالدارجه ديالنا، فكيتعلق بواحد الحبال. وهي اللي بغيت نوصل هو كاين طرق. الطريقه الامثل بطبيعه الحال هي الهجره بورقاتك. كتجي باش كتاخد ريزيدونس بيرمانون، كتاخد الكارت ديال ريزيدون بيرمانون ديالك ديال الديبي. عندك الحقوق ديالك بحال اي كندي هنا. كيكون عندك ناقصك حاجه وحده، هو الحق في الانتخاب. هذا كيولي عندك نهار كتاخد الجنسيه ابخي 3 زون د لانستالاسيون هنا في كندا. كدوز ان اكزامان اورالي كري ولا سي تو لي ريوسي زعما راه صافي كتولي حتى نتايا عندك الجنسيه الكنديه وكيولي عندك الحق في كل شيء يعني في الانتخابات. ملي كتجي اول مره ولا كنتي ريزيدون بيرمانون عندك الحقوق بحالك بحال اي كندي، ما يكونش بيناتكم نهائيا الفرق. هذا هي الطريقه المثلى زعما للهجره اللي كنشوف انا. كاين الكونطرا كتبقى باغ شونس، وكاين بزاف ناس كيستغلوا الناس ماديا، كيطلبوا منهم فلوس وكيوعدوهم. كاين اللي كيعطيهم فلوس، كاين اللي كيعطيش لهم فلوس، كاين اللي كيلقى لهم كونطرا، كاين اللي ما تيلقاش باسكو سي اون اوبسيون كي با كيما تنقولوا هنايا اللي موجوده هنايا في كندا، ماشي هي هذيك. وكاين باريناج، يعني شي واحد تزوج شي وحده اولا شي وحده، يعني مارياج دو فغي ماشي مارياج بلون بحال هذا. يعني هادو هما الطرق اللي يقدر يجي بهم الواحد، يعني الزواج كيكون شي واحد خطب شي وحده في المغرب اولا شي وحده هنايا تزوج شي واحد في المغرب باش يعني تبني معاه عائله، ماشي هذاك الزواج الابيض. هنايا ما كيكونش داكشي، ماشي بحال اوروبا. يقدر يكون ولكن يعني حالات نادره قليل قليل. اولا بالدراسه، اللي عنده مثلا شويه الحاله الماديه ميسره كيجي كيكمل لي زيتود ديالو هنا، والديه تيخلصوا عليه. كاينين دي ديبلوم اللي هما شويه موان شير، مكيكلفوش زعما بزاف، ولكن كيكلفوا ملايين مغربيه طبيعه الحال. كاين دي ديبلوم كيكلفوا مثلا ما بين 16 مليون 20 مليون، ولكن ما غاديش توصلك انك دير يعني ملي غادي تسالي الدبلوم خاصك تخدم بيه ولا تخدم يسي، وخاصك تخدم واحد المده معينه، وكاين بزاف الشروط باش عاد تدفع ليميغراسيون، تدفع لا بروسيدور ديميغراسيون من هنا. اما باش كتدفع لا بروسيدور ديميغراسيون من المغرب كتجي كما تنقولوا ناضي من بلادك لهنايا، كتجي عادي. يعني ديك الساعات كتبدا حياه عاديه هنا بورقاتك كلشي. اما ملي كتجي ايتيديون ولا بكونطرا يعني خاصك توفي واحد الشروط معينه باش تقدر تدفع الهجره هنا في كندا، باش تقدر تانستالا هنايا في كندا بوغ توجور. هذا هو الفرق بيناتهم. اما الزواج يعني الا كان شي واحد هنا وتزوج شي مغربيه ولا المهم يعني الزواج اون جينيرال ماشي بالضروره يعني من بلادك، صافي عادي كيكون باريناج، ونهار اللي كتلتحق المراه براجلها او الراجل بمرتو صافي سي كوريكت. هذا ما كان، ونتمنى نكون وضحت واحد الجزء يعني ولو بسيط من صور الهجرة هنا لكندا. وكما قلت ونعاود نكرر انني اللي بغيت نوصل رسالة من هذا الفيديو، اللي بغى يجي هنا لكندا يستفسر مزيان على الدومين ديالو، ويعرف المؤهلات ديالو، ويعرف فين غادي يدي هاد الدومين ديالو، وشنو خاصو يدير كوم ايكيفالونس اكسيتيرا، باش ما يتفاجئش هنا وباش ما يتصدمش. حيت كاين الناس اللي كيطيحوا في ديبرسيون ما كيتقبلوش، حيت كاينين دي ميدسان هنا جاو ولاو دي تاكسيور، كاين اللي ما كيتقبلش وكاين اللي كيتقبل. كاين الناس كتختلف، قدره التحمل ديالهم كتختلف. بالنسبه لطرق الهجره قلت لكم زعما هي ماشي شي شروط زعما خياليه، يعني ان ديبلوم بلس ان اكسبيريونس بروفيسيونيل ما كتعداش عامين زعما. ماشي بالضروره زعما تكون في واحد الشركه مثلا ولا راه شي بوست كبير في شركه. المهم تكون عندك ان اكسبيريونس بروفيسيونيل في نابورت كيل دومين، ويكون عندك ان ديبلوم.
انا عارفه يعني الشروط. كاين الناس اللي غتجيهم صعيبه انهم يوفروها، ولكن ربما شي حد يقول مثلا فوالا انا خدام ولكن ما عنديش دبلوم، ماشي ندير دبلوم. انا عندي دبلوم ولكن ما خدامش، نخدم هاد الخدمه ماشي مشكل واخا ما عجبانيش. انا الهدف ديالي هو نوصل لكندا. هادشي اللي بغيت نوصل من خلال هاد الفكره هادي. شنو اخر؟ صافي يعني هادشي اللي كاين. اما بالنسبه لتجي لهنايا فزعما في الاول واحد يجيب غير باش يتانستالا في الاول ماشي مشكل، زعما مكيطلبش شي مصاريف خياليه. والخدمه هنا موجود زعما هنايا ما كاينش اللي جا وخدم كيما قلت لكم في دومينو. تقدر تخدم في محل ديال بيتزاريا، تقدر تخدم في ريستورون، تقدر تخدم في كيس، تقدر تخدم في سيرفيس دو فونت، يعني كاين بزاف ما يدار. ما غاديش تحصل زعما باش انك كيما تنقولوا تصور يعني كما تنقولوا العيش، ولا تحصل على العيش الكريم. ونطوندو انك تحقق الهدف ديالك، سواء تكمل الدراسه ديالك ولا دير الكيفالونس ديالك ولا تشق الطريق ديالك. يعني كل واحد وشنو جاي داير في كندا، كل واحد شنو باغي يدير. واحد باغي يجي يدير مشروع، واحد باغي يكمل الدراسه في المجال ديالو، واحد باغي يبدل المجال ديالو كاريمون. كاين اللي كيجي حتى لهنا وكيكون داير وجهه، وهنا كيجي كيتفتحوا له بيبان اخرين، كيبان له افكار اخرين. فبالتالي يعني ما غاديش تحصل انك كما تنقولوا تلقى خدمه وتخدم على راسك وتاكل وتشرب وتخلص كراك بيد ما تحقق الهدف ديالك اللي جيتي عليه. كنتمنى نكون جاوبت على بعض الاسئله، وسمحوا لي الا كنت تعثر. الصراحه عندي بزاف ديال الافكار مفيده من غير زعما الهجره، وباغا نتقاسمها معكم بزاف ديال المعلومات. وكنتمنى يعني نخرج وقيت قريبا ان شاء الله ونشارك معكم هاد الافكار اللي عندي. ولا عندكم شي اقتراحات، ولا عندكم شي راي، ولا عندكم كيما تنقولوا مثلا شي فكره ولا شي موضوع بغيتوني نهضر عليه، مرحبا. انا كنرحب بارائكم وبافكاركم. نتمنى نكون خفيفه عليكم، طولت عليكم. ما كنتش عواله، كنت عواله ندير ان فيديو دو 10 مينوت، ساعه لقيت راسي درت 27 مينوت. كنتمنى لكم يوم سعيد وبالتوفيق للجميع، سواء اللي باغي في مسطرة الهجرة ولا في حياتكم العامة اون جينيرال. الله يوفقكم. وغنخليكم شي شويه مع واحد الموسيقى هادئه، واحد الدقيقه غتعجبني مره سا غولاكس سا دون كتعطي شويه ديال السلام الداخلي، كنخرجوا شويه من الستريس ديال الحياه. خليتكم على خير، نهاركم مبروك، تهلاو لي في راسكم. باي باي، السلام عليكم. مع السلامه.